on va faire un cours de français. genre de phrase وحيد الشكاره دابا. Ah oui, d'accord. غنبداو دابا داكشي اللي درنا البارح. اللي درنا البارح زدنا عليه شويه وعاوتاني ديال البارح زدنا عليه شويه واليوم عاوتاني نزيدو عليه شويه. D'accord. ياك تبقى عاقل شويه. شنو قلنا لو جونغ ديال فراس؟ عاقل. Le genre d'une phrase, c'est هادشي خصو يكون بحال اللي ما نبقاوش نعاودوه. نيجاتيف. Là, un genre de phrase, c'est genre, c'est deux, verbal et nominal. نومينال فيربال. ولو جونغ دان مو Le genre d'un mot masculin, féminin. هو اللي غنديرو دابا لو جونغ دان ماسكولين ماسكولين غنبداو عاوتاني. Mais s'il vous plaît, je peux dire quelque chose. Les quatre... لا باقي ما وصلناش دابا دابا. La phrase nominale, elle se compose par... لا ما سولتكش دابا قولي لي غير دابا غنعطيكم ان نوم ماسكولين وتقولوا لي الكلمه ديالو. D'accord. D'accord. ان نام. Une Une amie. phrase... Une amie. نام. كنقولوا كنديروا ان نام. j'ai oublié. ياك. 1-0. ان شيان. Une chat. Une chienne. Une chienne. Deuxième. ان غارسون. Non. Une fille. Fille. ان écolier. Une écolière. Non, j'ai pas de... ان فوازان. Une voisine. ان ليون. Une lienne. Lienne. Lyon. ان ليون. علاش قلنا ملي حطينا هذوك وقلنا ملي كنسالي شي حاجه اون كونسون ما كنطقوهاش كتصرف Oui. كدوبل ان ليون واش قلنا الان قلنا الان ما قلناش الان دونك سي اون كونسون هذيك لا كونسون كدوبل كتولي جوج كتزيد على ان ليون اون ليون Je vois ça. سمعتيها ان اونكل Une Une enquête. tante. Une tante. Sept. ان فيرميي Infirmière. جوجكم خاطئين واخا قلتوها حيت هو هاد لارتيكل Infirmière. اون فيرمي Infirmière. الا مشى لارتيكل ديفيني كيولي هذا ان كوزان Une cousine. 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 ان كوزين Il a dit une cousine. Non, je dis une Je te cousine. jure qu'il a dit une cousine. لا برونونساسيون مهمه هذيك واعره Je te jure, je dis une Yes. cousine. Non, mais ان non. فارماسيان Pharmacienne. Allez. ان كليون Des Cliente. clientes. Cliente. نبغي نسمع هذيك اون J'ai dit, allez faire ça. ان غارديان Un gardienne. Une gardienne. Une gardienne. Elle fait ان افوكا un avocat. Une avocat. Une avocate. Une Une avocat avocate. parce que la calçon. Yes. كتولي كيقولنا كتكتب Une ان شامبيون Une championne. Ken. Ah, t'as dit. ان انفيتي Une invitation. Une invitée. Une invitée. علاش قلتي ان انفيتاسيون J'ai oublié. ان امبلويي Un employiste. Une employiste. Une employée. ان امبلويي كي كتكتب في الاخر ان امبلويي W-E. Accent. دوبل بين Accent. دوبل Nein, بين nein, اكسم وفي الفيمين اش غتولي double. ان امبلويي كتكتب اكسم Il هذاك va se l'article. terminer avec accent E. هذاك ديتيرمينون ان ديفيني هذا ان ديفيني هو ان كتولي اون امبلويي كتولي دو اكسون كنزيدوها وحده اخرى علاش قلنا في داك لو بارتيسيباسيون ديال لو فيرب فلوكسيلير افوار هو اللي كيسافر Participation. اكسون غتولي دو اكسون ان كوليجيان Collégienne. شنو اش Collégienne. كتولي دو Une collégienne. علاش هذه اون كونسون كديك ان كتساوي في الاخر كتولي دو زين Inversé. ان شا اون شات ياك ان بيزون Imposante. Une paysante. Une paysante. علاش تولي جبتو هذيك اون بيزان هادو كاع فيهم لي كونسوم هادو ان بيزون نطقنا بهذيك ان لا كونسوم غتولي غدو داك لو دوبلي لو كونسوم J'ai يولي oublié, هذاك pardon. Six. هادو غنشوفكم واش عقلتوا عليهم درناهم في المدارس المدرسه ان نوفو Un neveu. Un neveu. قلت لكم راه بشويه بشويه كنزيدو لقدام ودي راه درناه في Neuf. المدرسه نزيدو باش ها Neuf. Je sais pas. Une nouvelle. Une nouveau.
شنو هو ان نوفو؟ Un nouveau. Un neveu. Des jumeaux. Un nouveau. Un nouveau. Ah, le 7. ان او في او Oui, c'est V-E-U. Bah, ولد خويا وفيمينان une buzz. عقلوا عليها ان نوفو درنا اون نياس Une hier. ان نوفو اون نياس درناه ولا ما J'ai درناهش؟ oublié, mais je Une l'ai nièce. dit. Oh, putain. درناه ياك Ah oui, ah oui, ah oui. واش درناه ولا ما درناهش؟ Bah oui. ان غوا ان غوا Une reine. Reine. J'ai dit غوا ان غير 7. هادو عقلوا عليهم دابا يتسناهم هادو ديال اليوم اسمع ديال اليوم دابا عقلوا على ان نوفو ان غوا ان شوفال Un chevaux. Cheval. دابا شو باش قلتي ان شوفال ان شوفال ان شوفو شنو درتي؟ لا هذاك هو دابا Cheval. حنا هما هادو القواعد Un خلينا في cheval. هذاك Un الكلمة. cheval. لا Un jumeau. ها Un jumeau. ان جون عقل عليها ان شوفال ان جون Un jumeau. ان موطو Moto. ان موطو حولي ها Brubré. اون بروبي ان كوك Une poule. هاد ام كوك بقيتو عاقلين عليها هي اللي بقيتو عاقلين عليها دابا هاد ان نوفو عاود واش هي Une nièce. ان هو Une reine. Une reine. ان نوم Une femme. ان نوفو Une nièce. ان موطون Une brebis. Brebis. ان كوك Une poule. هادي تاهي تعقلوا عليها خليناها في هذا ان بو Une belle. بي او يو او Belle. Belle, belle, belle. بو ان بو Belle, belle. Oh, belle. C'est beau. Joli. Beau. اسمع قلت لك بالعاني قلت لك بي او يو او بي هذيك راه بو اللي كتقول ان بو زوين جولي هي بي او ا يو هذه بي او يو او Oui. Je sais pas le belge. هذه مع دوك les noms qui se prononcent de la même façon mais s'écrivent autrement un beau B O U E un beau شنو هو un beau انتم غتعرفوه في مينا ديالو شنو هو اون شافغ شنو اون شافغ معزه هو الذكر ديال المعزه Mais pour c'est pas beau. هو الذكر ديال المعزه كاين المعزه Mais qui والماعز est féminin, elle est masculin. لا هذاك في مينا اون شافغ اون شوفي لارتيكل الا كنقولوا اون شافغ وهذاك ان ماسكولين ان بو كيفاش كتكتب ان بو يا قلت لك كيفاش كتكتب يلا قلت لك خديجه P, اه. E, لا P, O, اه U, X, اه E. اه عقلي عليها بي او اي ماشي بحال بو هذيك الزوينه هذيك D'accord. او بو وديك بو جولي كيف كتكتب G, بي لا بو ديال جولي B, O, B, E, اه U, X, ا يو A, U. بي او ا يو ما كاينش اكس Ça. بي او ا يو بي او ا يو ياك ان طورو Une vache. ان لو Une loup. ان لو Loup. علاش خديجه اش قرينا في القاعده ان لو Je sais. اش كتسالي ببي قلنا هذوك اللي كيسالوا بي اللي كيسالوا بي و اف اش كيوليو Le VE. ان لو J'ai oublié. ان لابان Une lapine. ان كانار Une canne. اللي ما درناش اليوم ما عقلتش درنا في الدراسه ان ماتر Une maîtresse. ان برانس Une princesse. ان فرير Une sœur. ان نيكولي Une écolière. ان فيرميي Infirmière. Une infirmière. Tu as dit ان باتيسي Une pâtissière. ان فوندور Une vendeuse. ان جوور Un joueur. Une joueur. جوز او يو ار Comment tu me dis ça? Oui, c'est vite ça.
كتسالي ب او يو ار ساهله غنديرو اس او غنحيدو ار. ان ديريكتور، Directrice. ان انستيتوتور، Et Une c'est quoi institut. l'institut? معلم. Une maîtresse. Institutrice. اون انستيتريتريس هي كتسالي بتور. ان انستيتوتور هذوك اللي كيساليو خلينا القاعده الثانيه قلنا اللي كيساليو بالتي او يو ار اش كيوليو تريس. ان انستيتوتور، اون انستيتريس، ان انسبيكتور. Une inspectrice. تري بيان. تا هو هاو كيسالي تريس. ان نافياتور، Aviatrice. ان افياتور. Qu'est-ce que c'est? شوفي انت ان افياتور E-U-R. تي او تي او ار. Traductrice. Une aviatrice. Bien. Un boulanger. Un boulanger. Une boulangère. Une boulangère. Un berger. Une bergère. Une bergère. Une bergère. Une bergère. Un caissier. Caissière. Un épicier. Caissière. Le synonyme. Synonyme hier. Ah, hier. قبل ما نديرو السينونيم غنشوفو اليوم نديرو هذوك لي فيرب في كونجيليزون نديرو البارح درنا لي فيرب ديال تخوازيام دو نديرو سير خليه دوزا هذوك لي فيرب ديال تخوازيام دو هشام. شنو هما لي فيرب ديال تخوازيام دو؟ Finir. لا قلت لك كيفاش كنعرفوا لي فيرب ديال تخوازيام دو؟ A-I-R. صافي ما كاين اي ار A-I-R. Ou A-I-R. لا Pas le او faire. او اي ار. A-I-R. قولي شي فيرب كيسالي ب اي ار. Faire. هذاك هو باش كنعرفوا هذاك هو الترينمون كيسالي ب ار او. آه. ما نقولوش اي ار ار او فار. واشنو اخر؟ كاينين بزاف تروازيام بلو. ار او واشنو اخر؟ بروندر سي ان فيرب ديال تروازيام جروب زيد. Rendre. ماتر روندر Rendre. كاع هادو كيساليو ب ار او. Rendre. فوندر هادو ديال تروازيام جروب. واشنو عاوتاني شنو اللي كاين كيسالي ب تروازيام جروب؟ شنو manque? Finir. Sortir. فولوار ماشي فيرب ديال تروازيام جروب. Vouloir. فولوار تا هو فيرب ديال تروازيام جروب. ها؟ Pouvoir. وكاين دي فيرب اللي كيساليو كيكونوا في دوزيام جروب وكيكونوا في تروازيام جروب جوج. A-I-R. اي ار. وباش كنعرفوا هذاك اللي فعل باش كنعرفوا هذاك الفعل اي ار اللي كيسالي ب كاين غير جوج. ها؟ كاين لا ما كاينش جوج كاين بزاف باش كنعرفوهم شنو هما. sortir. Finir. هما اللي كنديروا لهم في اسمع هما اللي كنديروا لهم في البارتيسيب بريزون ديالهم كيكون 2 اس ا ان تي بحال فينيسون لو فيرب فينير. باش كنعرفوه علاش ما نقولوش في تروازيام جروب. البارتيسيب باسي البارتيسيب بريزون ديالو هو فينيسون اون فينيسون بحال مثلا ملي كنديرو في الجيرونديف اون فينيسون كتولي 2 اس ا ان تي ياك ولا لا؟ باخي اختي كنعذب ما كتعذبني والو. حنا كنحطهم. اون فينيسون هذاك الفعل ديال دوزيام جروب واخا ما عرفتش كنردوه. نديرو لك ما نديروش اجر. لا يا اختي كتعرفوه. هذاك لو فيرب اسمع هشام هذاك الفعل اللي كنعطيوه كنخرجوه في البارتيسيب بريزون. عاودي هادشي اللي قلت لك. كنعرفو بان هادوك الوقت اللي قلت له في التخوازيام كوب كيتصرفو في البارتيسيب بريزون بحال فينير فينيسون. فينيسون كتكون دوزيام الا بغينا نعرفوا واش كينتمي لدوزيام جروب كنديروا ليه الا كان بحال مثلا الا خدينا قلب على شي فيرب اخر فيه اي ار من غير فينير. Rougir. روتير روجير واش ديال دوزيام كيسالي اي Troisième ار groupe. علاش ما Rougissant. كنقولوا روجيسون. الا قلنا روجيسون كيدير من دوزيام جروب. اون روجيسون كاع لي فيرب قلت لك اللي كيسالوا ب 2 اس ا ان تي كان في البارتيسيب بريزون ديالهم ملي كنبغيو نديرو جيرونديف اون روجيسون الا لقينا فيه كيجيب هاد الوزن كينتمي لدوزيام جروب. زيد قولي شي فيرب باش ما نلقاوش في الدوزيام جروب يكون كيسالي ب اي ار. سورتير تا هو كنقولوا سورتيسون ياك غيجي Deuxième groupe sortir. دوزيام جروب حيت كنقولوا سورتيسون اون سورتيسون
حيت كان ملي كنديروه في البارتيسي بريزون ديالو كيولي اون سورتيسيون 2 اس ا ان تي. زيد. نو صافي هادشي كنعرفو نقول حتى شي. او كاين غير هادو ديال لا ما عرفتش. كاينين بزاف. وما عرفتش. هو خدام عقلك شويه ما ها بزاف انت معكاز. قول. زيد. ما عرفتش. ها هادشي اللي كاين في الفيرب ديال اي ار. بحال الماط دابا ولا بحال شي حاجه ما عرفتش. فرنسيه كلشي فيرب ديال بخومي سيري. يلا عاود لي غير القاعده باش من الاخر ملي تحصل تجربوا تاخذ هذاك الفعل تعرفوا واش نديرو فينيسون. خصنا نديرو يكون بارتيسي بريزون ديالو فينيس. بحال دابا سورتير ما نقدروش نقولوا سورتيسون. سورتيون هذا فيرب ديال تروازيام جروب. فونيغ واش ديال دوزيام جروب ولا تروازيام جروب؟ تروازيام جروب. علاش؟ مكيتصرفش فينيسيا. ما نقدروش نقولوا اون فينيسون. اش كنقولوا؟ فينيون. اون فونون. تونيغ. ها؟ تونيسون. ما سمعتي تونيسون؟ اون تونون. دونك هذا دابا عاد فهمتي دابا كيفاش كيدار هذا الا بغينا نعرفو. فين هي خديجه؟ خديجة. خلا ياك دابا ملي كان ولا خدينا هذا الفعل ديال دوزيام جروب بغينا نعرفو مالو لي اي ار. فينيغ قلنا فينيسون. شوازيغ ديال دوزيام جروب اذا ما خرجش. رومبليغ. بوندير. شنو هو السينونيم ديال بوندير؟ طومبي. لا تبوندي طومبي. ما تحلمش بالله. طومبي سي غرامبي قلنا. بوندير مونتي هي غرامبي وبوندير هي طومبي. بوندير وغرامبي هي مونتي. مونتي. وبوندير هي طومبي. طومبي قلب يلا قلب. واش من عرفتي؟ وأقل. صوتي أقلب. صوتي دابا بوندير واش دوزيام جروب ولا تروزيام جروب؟ بوندير. تروازيام جروب. كنقولوا بونديسون. دوزيام. روجير. دوزيام جروب. علاش؟ بونديسون. روجيسون. اتيرير. طيارة كتنزل في المطار. اتيرير طيارة كتطير. اتيرير. كدير حاجة. سمعتي شنو هذوك اللي في عندي شنو هو الفرق ما بين الافعال ديال الدوزيام جروب والتروازيام جروب؟ وي. شنو اللي كيسالوه باي ار؟ تروازيام. لا اللي فعل بحال فينيغ. فينيغ واش دوزيام جروب ولا تروازيام جروب؟ علاش؟ ماشي على الله كنقول. لا ما درتش على حيت فيها اي ار. حيت فيها اي ار وفي كاع اللي فيهم اي ار كاين اللي كيكون في الدوزيام جروب وكاين اللي كيكون في التروازيام جروب. وباش كنعرفوا كيكون تامل في الدوزيام جروب؟ وعقلي دابا شنو كنقول لك دابا هشام حفظها مزيان. سمعي تيجي سمعي نجي هشام اشنو علاش قلنا دابا باش كنعرفوا هذاك الفيلم كينتمي دوزيام جروب؟ ها بحال دابا فينيغ. لا ملي كنبغيو نديرو اون فينيسون هذا كيتسمى لو جيرونديف في البارتيسي بريزون ديالو كنقولوا اون فينيسون. الا جات اون فينيسون كينتمي دوزيام جروب. الا ما جاش الفيرب ما نقدروش نديرو ليه اون فينيسون كتجي ديك 2 اس ا ان تي في البارتيسي بريزون ديالو ياك ما كيجيش كيولي كينتمي تروازيام جروب. سمعي بعداش قلت لك عاودي لي هادشي اللي قلت لك. هشام حفظها هادي وريتها لي دابا انا نقول حفظي عاودي لي هادشي اللي قلت لك. يلا قلت لك وانتبهي معايا. دابا عندنا كاع لي فيرب. لي فيرب ديال البروميي جروب معروفين كيساليو او ار. ولي فعل اللي كيساليو بالدوزيام جروب كاينين اي ار. ولكن كاين لا او اي ار كيساليو في التروازيام جروب هما او ار او. بروندغ هادو لي فيرب ديال التروازيام جروب هادو اللي فيهم دي ار او اي ار ياك هما او اي ار. وكاينين اللي وحدين اللي فيهم اي ار وهما شي كاينين اي ار هنا وكاينين هنا في الدوزيام جروب. هادو كاينين اي ار هنا وكاينين هنا. باش غتعرفوا علاش كنقول باش نعرفوه. بحال دابا فينيغ هذا كاين فينيغ باش غنعرفوه في الدوزيام جروب ماشي في التروازيام جروب.
حيت ملي ندخلوا عليه ديك اون او ان جيرونديف اون فينيسون. الا كنقدروا نقولوا اون فينيسون كيسالي 2 اس ا ان تي في الاخر، هذا كنسميوه واش كنسميوه بارتيسيب بريزون، ماشي بحال بارتيسيب باسيف كنصرفوا بلوكسيونير. الا قلنا اون فينيسون جا اون فينيسون بحال هكا وب 2 اس ا ان تي، هذا الفعل كينتمي اي ار، كينتمي للدوزيام جروب. ما قدرناش نقولوا بحال دابا غناخذوا شي فعل في اي ار في تروازيام جروب، مثلا تونير حتى هو كيسالي الاي ار. نقدروا نقولوا اون تونيسون، ما كايناش فرونسي، كنقولوا اون تونون. دونك هذا تروازيام جروب، ما غاديوش بدون. باش فهمتي دابا؟ كل معمر. واش فهمتي دابا ولا ما فهمتيش؟ مزيان فهمتي؟ قولي واش فهمتي دابا ولا ما فهمتيش؟ قولي لي واش مزيان؟ مزيان. دابا عاودي لي هادشي. لا مازال ما وصلناش، قلنا هذا. قولي لي دابا، شرحي لي القضيه. قولي لي دابا هادشي. نقول قولي لي هذا باش عرفنا دابا هذا الفعل باش كنعرفوه كينتمي للدوزيام جروب. الافعال اللي كيساليو غتقولي لي من الاول باش نعرف. غنشوفوا هذا كتقيم. غتقولي لي اشنو هما لي فعل ديال بروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. ديال بروميير جروب اشنو هما؟ بروميير جروب هي اللي كتكون فيه ار او ار. هشام ها هو هشام. والدوزيام هي اللي كتكون فيها اي ار. واش والتروازيام هي اللي كتكون فيها ار او و اي ار. وباش او اي ار او ار بحال فولوار. ار او وهذا كوندوي سافوار. ار او اي ار و اي ار. وشنو هما اللي وباش كنعرفوهم واش من اينا هما باش كنعرفوهم واش من التروازيام جروب ولا اينا هما واللي كيساليو باي ار. ما عرفتش واش اللي كيساليو اي ار كيكونوا مشابهين مع التروازيام جروب. باش كنعرفوهم بحال فينيس كنقولوا لا فينيس اون فينيسون. ما عقلتيش دابا. لا واش عقلت. ايوا ما قلتيش لي اون هادشي. اون فينيسون. والاخرى ما كنديروش لها الصون كتغالط. الا ما قدرناش نديرو اون فينيسون كيكون في التروازيام ياك. بحال دابا الا قلت لك الفعل ديال فونيغ، ما نقدرش نقولوا لي فينيس، ما نقدرش نقولوها لي. اون فينيسون. ما نقدرش نقولوها. قولي ما نقدرش نقولوا اون فينيسون، كنقولوا اون فونون. كنقولوا اون فونون ياك ولا لا؟ دونك هاي تمي تروازيام جروب. ولا دابا الا قلت لك بحال دابا لو فيرب سورتير. لو فيرب سورتير اش من فعل؟ لو فيرب سورتير. سورتير دوزيام جروب. لا تروازيام ما عرفتش ما دوزيام كنديروش نبقاو نخلطو في هادشي. ها يلا سير واش في غلط. زيد. علاش قلنا اون سورتير ماشي ديال دوزيام جروب؟ سورتي حسنا فيها سورتيسون. ها حيت علاش؟ خليه ندوز انا غنشوف هو هذا الشيء. والله تا غنصيفو بك. شوف هو اللي قال لي البحث قال لي صيفطوا لي. ما كنقدروش نقولوا اون سورتيسون، كنقولوا اون سورتون. دونك سي ان فيرب دو تروازيام جروب. بروندر قولي اشنو هما لي فيرب دابا الكلاسمون ديال لي فيرب بروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. شنو هما لي فيرب ديال بروميير جروب باش كنعرفوا فيرب ديال ان فيرب بروميير جروب؟ شتي ما مركزش معايا، هذا ساهل هذا السؤال. ما كنعرفش شنو خديجه باش كنعرفوا الفعل ديال بروميير جروب. هو قولها من الصباح. وديال دوزيام جروب اشنو؟ اي ار. وتروازيام جروب وشنو اخر؟ اي ار. نبقى نقول اشنو هما؟ اي ار. وشنو اخر؟ اي ار او اي ار. او اي ار. دابا شنو هو الفرق ما بين دوك اي ار ديال دوزيام جروب وديال تروازيام جروب؟ لي فيرب كي سي بيرمي دوزيام جروب فيهم هذيك سون سورتي سون. اون سورتي سون. ملي كنديرو لو اون فيرب فينيسون. اش كيتسمى هذاك؟ ملي كنديرو في جيرونتيف كيتسمى لو بارتيسيب بريزون. لو بارتيسيب باسي كنديرو مع لوكسيليير. وهذا لو بارتيسيب بريزون. بارتيسيب بريزون. دابا نعطيكم كائنات تقولوا واش بروميير جروب، دوزيام جروب، تروازيام جروب. مونجي
بروميير جروب اختار واحد فين إيكوتي اختار لا وين باش حسني كنزرب إيكوتي إيكوتي بروميير جروب عاد شوية أبولي ابري بروميير جروب فرونشير Deuxième. Deuxième. علاش Franchissant. واش تقول لي علاش؟ كومونسي Première. كوندوير Premier. Troisième. vouloir Troisième groupe. avertir Avertir. Deuxième. Deuxième. Avertissant. réussir Deuxième. علاش Réussissant. monsieur on Réussissant. Non. réunir Réunir. Troisième. Deuxième. réunissant ما نقولوش en réunant en réunissant deuxième groupe franchir Franchissant. Deuxième. atterrir Intéressant. طيارة Deuxième. intéressant regir Deuxième. très bien bâtir Bâtir. Deuxième. Non. علاش Bâtissant. en bâtissant très bien ديما ديري هذيك اولى بغيتي تعرفيها remplir Remplissant. Remplissant. Deuxième. remplaçant venir Venir. Troisième. très bien tenir Deuxième. Non, troisième. très bien خديجة en tenant ما نقولوش en tenissant partir Deuxième. Troisième. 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 ما نقدرش نقولوا participant. vivre Troisième. très bien croire Troisième. écrire Troisième. Non. ثلاثة. écrire بس كيسالي dire Deuxième. Troisième. lire Deuxième. lire Lisons. Troisième. lisant هو باش كيلير باش كيسالي Troisième. ودير دير Troisième. دير باش كيسالي لا ما ماشي حيت الا ما كانش بيضه تقول لي كحل كحل ولا ابيض اشنو كيفاش كتكتب دير D-I-R. دي اي Dirons. ها انت دي ار بحال La D-I-R-E. دي ار دونك تروازيام جروب قلت لك troisième ولا كيقول لي دير قولي تشدي ما تبقايش دير في شعب ولا هو كيقول deuxième groupe ولا كيقول لك troisième groupe. كما كنقول لكم في الامتحان حب عقلي على داكشي اللي قريتي مع الاستاذ ولا قرينا هنا في الدار وقرينا ديك النهار تركزي على الورقه الا بقيتي حافظي داك اللي غتنقلي منه غادي تنقلي الخطا خطأ. ديما تجي لا، عارفه كنقول على لك داكشي اللي troisième عقلتي كنقول قريتي كلشي واسمع انا كنقول لك troisième هو ما قال لك تديش عليه واسمع قريتي قنبه انا كنقول لك troisième هو قال سيربي لك ريبوندر سيربي ريبوندر Premier. Troisième. كي خدمه زاده ثلاثة. ريبوندر الاخر ايه ما عرفتش ريبوندر ثلاثة. apprendre ثلاثة. prendre ثلاثة répondre ثلاثة attendre ثلاثة entendre ثلاثة rendre ثلاثة mettre ثلاثة lire ثلاثة حيت كيسالي ال dire هذاك الشيء attraper attraper ثلاثة. الأول. ولا كي كتسالي الأول. attraper باش كتسالي ولا كي كتنطقش كاسون لا ماشي كونسو ولا كي كونسون في لي نون ماشي في لي فيرب ها هي attraper لي كونسون كنقولوها في لو ما نون كتحسش بها ان شاء الله سي attraper ما كتحسش لا ماشي في لي فيرب هذيك كتقرا بحال هكا في لي فيرب لا ما كنقولش ان كونسون في لي فيرب كونسون كنقولوها في لي نون regardez première واحد. sauter ولا كون غتشوف شي دابا واحد. شنو sauter واحد تقول cacher كاشي واحد. كون بروميير ولا دوزيام ولا تخوازيام حنا ماشي في العربية دابا نقدرش مقدرش نقولوا غ مع الحراق. نقولها شنو هما لي فورم ديال الفراس نيجاتيف افيرماتيف انتروغاتيف لي فورم قلت لك سمعيش قلت لك نيجاتيف وافرماتيف. صافي لي فورم افيرماتيف ونيجاتيف دابا الا عطيتكم شوف نعطيكم دابا اون فراز وغتقولوا لي فلان نيجاتيف اشنو هما افيرماتيف نسيتي هادشي نسيتيه هذا عرفت شنو هما لي جمل راه خصك العام جيت تعلمي تخرجي لي ديكزارسيس بوحدك الخرجة كسوله
كسولة مزيانة، لا كسولة زعما مزيانة، هذيك كسولة دابا كسولة كسولة ديال الأساتذة. هاي دابا اسمعي افيرماتيف ونيجاتيف. اشنو هي افيرماتيف ونيجاتيف؟ هو اللي كندخلو لو با ولا هذا. بحال دابا إلا قلنا تو ترافاي با، Je travaille. تو ترافاي با بغينا ندوها دابا افيرماتيف هذه، بغينا ندوها في نيجاتيف اش غندير؟ تو ترافاي با. Tu travailles bien. شنو هو نيجاتيف؟ هو ne lis. نوني هو هذه غنديروا هاد لافراز هذه Tu travailles افيرماتيف. pas, tu ne travailles pas. Tu ne travailles pas, غندخلوها لو با. Tu travailles خديجة. Tu travailles bien, tu ne travailles pas bien. هي في النيجاتيف غندخلو لو با. كتخدم مزيان لا ما كتخدمش مزيان. واخا كي جبتي عندنا داك الزكريا. حبستو ديك النهارية حيت ما خلصش. Il arrive, اسمع هشام. Il arrive toujours à l'heure. Il n'arrive jamais à l'heure. Très bien. Bien. Il pleut encore. Il ne Il ne pleut pas. pleut plus, il ne pleut plus. Tu attends quelqu'un. Tu n'as pas attendu. Tu l'attends. Tu n'attends rien. Tu n'attends ni pas. لا بيرسون. ديما ملي يقول لك كالكان عقل. هاد كالكان حيت كنهضروا على شي اون بيرسون، كنهضروا على شي واحد. ماشي شي حاجة جميلة. كنديروا tu n'attends personne. Il mange quelque chose. Il ne mange rien. Il ne mange pas. Il ne Il mange mange pas. rien. Il ne mange Rien. quelque chose. الضد ديالو هو rien. كياكل شي حاجة rien. Non, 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 c'est Il aime les chats et les chiens. Il n'aime ni chat ni chien. Très bien. Les oiseaux. شنو هما اللي تبدو الخاص؟ Interrogatif, exclamatif, affirmatif, لا كتقولوا ماشي انفيرماتيف امبيراتيف. impératif, impératif. impératif, exclamatif, déclaratif, interrogatif. كاين ديكلاراتيف هنا. ممكن يقولوا قلنا انتروغاتيف عاودوا ديكلاراتيف. يقولوا عاودوا يقولوا عاودوا يقولوا بربع. هاي Affirmatif. هاي الأولى. ما كايناش افيرماتيف. يلا يلا عاودي. امبيراتيف. Impératif. امبيراتيف راه كاينه مع لا فورم مع لا فورم. Impératif. Interrogatif. Exclamatif. Déclaratif. Très bien. قولي كي غلطات الأول ممكن دير لا، والله غلطتي ما غلطت. شنو هي ديك امبيراتيف عاودتيها قلتي افيرماتيف وأغلط. صافي وغلطت في واحدة. اش قلنا؟ ولي شي تهضر واش نقول شي نقول بالخوت. قلنا لو جونغ دون فراز شنو هو؟ واحد كيعطيني بروبوزيسيون. ولي جون ديال فراز ما عرفهاش لو جونغ دون فراز شنو هو؟ نومينال و فيرب إلا عطيتك اون فراز مثلا قلت لك كيل بيل جورني. كيل بيل جورني هذه اون فراز نومينال ولا فيربال؟ نومينال ما فيهاش الفيرب.